إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله إمام المتقين وقائد الغر المحجلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهاجه وسلك طريقه إلى يوم الدين وسلم تسليمًا كثيرا. أيها المستمعون والمستمعات، جعل الله لهذا القرآن أثرًا وتأثيرًا، سواء على القلوب أو على الأبدان أو على غيرها من المخلوقات. قال الله عز وجل: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وقال عز من قائل: ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. كان لهذا القرآن أثر على الجن، حينما قال الله عز وجل عنهم: قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وقال عز من قائل: وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. كان لهذا القرآن أثر على الحيوان، كما في قصة أسيد بن الحضير، وقراءته كما في صحيح مسلم أنه كلما قرأ جالت فرسه، فإذا سكت سكنت، وهكذا. كان لهذا القرآن أثر على الملائكة، فكانت تشهد مجامع القرآن ومجالس الذكر، وما ذاك إلا لأثر هذا القرآن عليها. قال الله عز وجل: أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. وقال صلى الله عليه وسلم: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. كان لهذا القرآن أثر على المشركين، حتى المشركين كان لهذا القرآن أثر عليهم، ولذا قالوا حينما يتواصون فيما بينهم أن لا يستمعوا لهذا القرآن، وأن يعرضوا عنه، وأن يقولوا فيه بالباطل مع علمهم بأنه الحق، لأن هذه هي الطريقة الوحيدة لعدم تأثير القرآن عليهم. قال الله عز وجل: وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. أيها المستمعون والمستمعات، إذا كان هذا أثر القرآن على ما ذكرنا من المخلوقات، أفلا يكون له أثر على من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم؟ بلى، سيكون له أثر عليهم، أي على المسلمين، كما كان له أثر على الصحابة من قبلهم، أثر من حيث الهداية القلبية والتزكية الإيمانية. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. يقول جبير بن مطعم رضي الله عنه: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في صلاة المغرب بسورة الطور: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون، أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون. يقول: وكان أول ما وقر الإيمان في قلبي. له أثر من حيث المحبة بعد البغض، والاجتماع بعد الفرقة. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. له أثر من حيث سخاء النفس
وتزكيتها بعد أن كانت شحيحة بخيلة جبانة. قال عز من قائل: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. كان له أثر، وله أثر من حيث حفظ حقوق الضعفاء من النساء والأيتام والصبيان والسفهاء، بعد أن كانت يأكلها القوي دون الضعيف ويستأثر بها الغني دون الفقير. جاء هذا القرآن فكان له أثر، حيث قال: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وقوله تعالى: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. كان لهذا القرآن أثر من حيث الإقبال على الآخرة والسعي لها والإعراض عن الدنيا. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. كان له أثر من حيث أن التفاضل أصبح بالإيمان والميزان بالتقوى، بعد أن كان بالأحساب والأنساب والمال والجاه. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. لن يكون كل هذا إلا حينما يكون القرآن منهج حياة وخط سير لا يحيد عنه الإنسان، وليس مجرد قراءة وترديد وحفظ للآيات على فضلها وعظمها. لأن الله قال: الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به. قال السعدي رحمه الله: يتلونه حق تلاوته أي يتبعونه حق اتباعه. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.